Bonjour bonjour les amis، ça va عليكم؟ J'espère تكونوا كاملين بخير وعلى خير نتوما كتشوفوا هاد la vidéo. مرحبا بكم معايا كيف العادة في فيديو جديد في la chaîne YouTube ديالي هبه كوين. اليوم كما شفتوا في العنوان غادي نوجد معكم واحد ال glow up ديال واحد التصافيره غادي تبقى مفاجاة فين ان شاء الله غادي تشارك معكم وغادي تشوفوهم في les vlogs الجايين. وفين كتوقعوا؟ ما تنسوش تقولوا لي فين كتوقعوا غادي نمشي، خليهم ليا في les commentaires. ايوا اش كتعاودوا؟ كلكم مزيانين؟ كلكم بخير؟ J'espère كلكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. تبحرتوا؟ مازال انا باقي عندي شي حوايج، عاد غادي نمشي نتبحر ان شاء الله، وغادي نشارك معكم des vlogs زوينين في هذا الصيف. داكشي علاش ما تنساوش ديروا abonner الا كنتو اول مرة تشوفوا la vidéo ولا اول مرة غادي تفرجوا فيا، ديروا واحد abonner باش يوصلكم les vidéos الجايين. واليوم غادي نشارك معكم هاد le glow up، غادي نبداو ان شاء الله من اليوم. بغيت نبدل بزاف ديال الحوايج، بغيت نقاد ضفيراتي، نقاد les cils حتى هما، شحال ما قديتهم، مده طويلة ما قديتهمش، غادي نقادهم، نقاد les cils وزيد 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 بزاف ديال الحوايج غادي نشاركهم معكم في هاد le vlog. وما تنساوش تقولوا لي كيف جاكم هاد le vlog. واخر حاجة هي ما تنساوش ديروا واحد like و commentaire زوين بحالكم. ايوا اول حاجة غادي نهضروا عليها اللي هو ال glow up. ال glow up فاش كنهضروا عليها، اول حاجة كطيح لنا في راسنا فاش كنقولوا glow up اللي هو الحمام. واليوم انا مشيت ندير حمام مغربي 100%، بالتبريمه، بداكشي ديالو، هذوك الخلطات، داكشي كامل ديالو غادي نديروه اليوم وغادي نطبقوه. اول حاجة غنطبقوا ماسك لشعرنا وماسك لوجهنا، كاع les masques غادي نخرجوهم اليوم نديروهم ان شاء الله. ومن بعد منها غادي نمشيو نكملوا les glow up. واول حاجة نديروها هو الحمام، ونوريكم شنو خديت. اول حاجة خديتها وغادي تكونوا شفتوها في la vidéo اللي قبل، اللي هي التبريمه المغربية. هذه فيها، غتكونوا شفتوها، فيها اكثر من 10 ديال العشبات، فيها شي 12 عشبه ولا مع 13 ولا مع، المهم راه صورتها لكم وصورت لكم من عند ما خديتها، من عند داك السيد. هبلوني البنات هاد المغربيات، كلهم غزالات كيسلبوا العش. خميس الناس ديال سلا كيعرفوا داك السيد، كياخذوا من عنده تبريمه زوينة. وهذه بالنسبة للحمام. بالنسبة لوجهي غادي ندير هذا gommage ديال النيله، هذا غير ديال الوجه، خصيصا للوجه. و après ملي غادي نغسلو غادي ندير هذا ماسك حتى هو ديال النيله. المهم هادو معروفين كيتباعوا عندنا في الرباط في المدينة. هذا ومن موراه هذا. وغادي نستعمل عاوتاني gommage ديال le corps. اول حاجة غادي نديرها هي انني غادي ندير ماسك لشعري. شوفوا انا دابا شعري مشطو وغادي ندير له ماسك. غادي ندير الماسك اللي كندير ديما. دابا درت الماسك لشعري كامل، غادي نخليه على الاقل واحد 30 دقيقة باش الماسك يدير المفعول ديالو. وغادي ندوزو لل deuxième étape اللي هو الوجه ديالنا. انا déjà دابا درت ال gommage وحيدتو وغسلت وجهي، ما تصوروش على الرطوبة كنحس بها في وجهي. ودابا غادي نديرو ال masque. Deuxième étape اللي هو الماسك هو هذا. ودرنا استعانه بصديق، وهذا هو le masque. غادي نحطوه بحال هكا. ما تخافوش من هاد الزروقيه حيت ما كتبقاش، بالعكس النيله ديالهم حقيقية. تخافوش، هادي انا appliquيت معكم الماسك، قلت لكم ما تهضروش ياكم، وانا من قبيلة وانا جالسة كنهضر. المهم هانيه ماشي مشكل. دابا دازت 10 دقائق باش درت le masque، دازت 10 دقائق باش درت الماسك، وكنحس به بدا كيعطي مفعول، يعني بدا كيبس بدا كيبس صافي. دابا غادي ندير واحد transition ديال before و after، غادي ندخلو لل shower، نديرو ال shower time ديالنا على بركة الله. يلا قولوا bye bye، 1 2 3. Les amis، دابا ساليت la douche، واخيرا شوفوا ليا، شوفوا راه ما دايرة لا crème hydratante لا والو، sans filtre، sans make-up، sans والو. المهم شوفوا ليا راه la brillance راه كيبان ديال هذاك ال gommage وداك الماسك اللي درت. المهم دابا غادي نشوفوا شعرنا، après غادي نتغداو، ومن بعد غادي نمشيو direction للصالون، حيت واخده rendez-vous اليوم باش ندير البيديكور. نخليكم معايا. ودابا غادي نمشي نتغدى كما قلت لكم، و après غادي نمشي ان شاء الله للصالون، حيت دايرة rendez-vous مع السيدة اليوم باش انني نمشي ندير البيديكور ديالي ومانيكور. Les amis شوفوا لي دابا لبست جلابه وغادا لجهة الصالون. انا نوريكم الصالون فين جا، هو قريب لينا بزاف، mais خصنا ناخذو، كي خصك تاخذ ال rendez-vous عاد باش يصايبولك. الصهد الحرارة. شوفوا ها هو الصالون. دابا جيت نوبتي. Les amis، شوفوا دابا ساليت، شوفوا لي الشفار هاكي جاو. شوفوا دابا ساليت، شوف شنو جينا ناكل. تخيلوا معايا الصهد، شوف شنو جينا ناكل. على الكوكوط اللي عندك. دابا نديك، شوف شوف.